شايف انه بيحصل انقلاب، انا هكون فخور وسعيد انه بيقول ان ده انقلاب في قلب وزاره الشباب المصريه، في وجود وزير الشباب وفي وجود نائب وزير الشباب. انا ما عنديش اي ازمه انه حد يبقى اكثرنا تطرفا في وجهه نظره وشايف انه بيحصل انقلاب، ما عنديش ازمه طالما بيقول ان ده انقلاب بشكل سلمي، طالما لم يخطر ان اللواء اللي بيه فراج الله يرحمه رحمه الله عليه مات النهارده، طالما لم يخطر بنت مصريه او شاب مصري او طفل مصري ملوش اي ذنب، انما الدور ووجهات النظر هتفضل في اطار السلميه وزاره الشباب بتحترمها ايا كانت ايه وجهه نظرها. مش هنطلب حد من القاعه، اسمحوا لي ده عيب وما يصحش يطلع منكم، لازم نحترم بعض ونحتوي بعض ايا كانت وجهه النظر، انما كمان بطلب من الطرف الاخر انه يحترم وجهات النظر اللي موجوده وانه ما يزهقش على حد وانه ما يحتكمش الثوره وانه ما يحتكمش الحديث في الثوره، لان الثوره المصريه ملك الجميع وبالجميع مش لحد. محدش يحكي دلوقتي لو سمحت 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 يا استاذ، انت زيدت على كل اللي في القاعه بعد اذنك. لو سمحت لو سمحت محدش يهتف لنا احنا، محدش يهتف لنا احنا، محدش يهتف لنا احنا. اشهد يا محمد محمود، ها؟ محدش يهتف لنا احنا، اشهد يا محمد محمود، محدش يهتف لنا احنا، محدش يهتف لنا احنا، اشهد يا محمد محمود. لو سمحت بعد اذنك اخيرا هاكد وهكرر وزاره الشباب المصريه بعد واثناء هذه الثوره المصريه العظيمه بكل موجاتها 25 يناير و30 يوليو ملك لكل شباب المصري بدون تصنيف بدون تصنيف وبدون تمييز ايا كانت ايه هي وجهه نظرهم وايا كان بداها وايا كان سقفها. ارجو ان احنا نتقبل وجهات نظر بعض، وارجو انه المشهد اللي حصل من شويه اللي انا بشوفه صحي في احيان كتير جدا، ارجو انه لما يتكرر بدون نقف في بعض ونقف في وش بعض ونقف في طول بعض ونبقى في استعداد ان احنا نتخانق. احنا مش هنتخانق وهنكمل مؤتمرنا وهينجح مؤتمرنا حتى اللحظه الاخيره. شكرا. إجابات الأسئلة لو سمحت يا دكتور. اتفضل يا دكتور. إجابات الأسئلة بعد إذنك يا دكتور. بعدين حضرتك أول حاجة قعدنا 4 ورش عبرنا عن وجهة نظرنا بكل سلمية بكل احترام بكل رؤية بكل حاجة. محدش سمعنا، قمت اعترضت على حسن كريم